فيديو الجمعه، توحشتوه، نبداو لكم بالنقيبات. 14 Pro Max اخويا و 7900 درهم، S23 Ultra 6800 درهم. بداية الخوت، كل جمعة ضروري من افيرات، ضروري من الجديد. كاين الخير اخويا محمد، فيترينتنا المتواضعة غندوزو لهذا الخير هو الاخر. اول حاجة غنبداو بها جوج العروض ديالنا الاخوان اللي عرفوا اقبال، وتحية لكم بزاف الاخوان من هذا المنبر، surtout الناس اللي خارج الدار البيضاء اللي النسبة ديالكم اكثر من الناس اللي داخل كازا. الاقبال ديالكم على هاد العروض، كندوي معاك على 12 normal 128. اخوان، راه هادشي اللي كتشوفوا فيه راه غادي نودعوا هاد جوج العروض. نتمنوا ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن ديالكم، وهذاك الشيء اللي لقيتوه في هاد جوج الموديلات نتمنوا تلقاوه جميع الموديلات ديالنا. ما نطولش على خوتي. 15 normal الاخوان ودعناها، ست قطع عندي هنايا 100، عندي واحد الجوجات هنا 93 طلعوا لينا 97، خليناهم هما الاخرين. eSIM 15 normal، ما نحتاجوش الاخوان نعاودوا ندخلوا les détails ديالها. احسن produit دوزو مع النبي فون هذا الشهر. 5800 غتاخذ 93، 5997. والمياوات ديالنا كلشي باقي في ال garantie ديال ال Apple. 6000 درهم، ست القطع الاخوان، سطروا عليها 10 على 10، ما كاينش الغلط بجهد الله عز وجل. ست القطع 6000 درهم. 12 normal نفس الثمن. طلبتوا لينا فوق 90، راه كاينين فوق 90 على برا في الفيترينا، راه كاين 88. المهم 96، 97، 98 حاضره معنا، نفس الثمن 3900 درهم. 12 normal 128، zéro غلط، zéro مشاكل. ارى لي خويا هنايا الفراجه 88 الاخوان، 12 normal ها هما راه عندنا، راه انت شنو بغيتي؟ 88، 89 راه كاين. الناس كتجي كباغا 90، ما نخبيش على خويا 90، جيتي اعلى état غنعطيها لك. كاين عندنا 86 هنا. المهم نفس الثمن. 13 Pro Max و 13 Pro هو الجديد ديالنا. 13 Pro الاخوان عندنا واحد ثلاثة القطع في الجرافيت، ثلاثة القطع 256 جيجا، جوج القطع اللي بقاو ال Reels اللي نزلت البارح، جوج القطع اللي بقاو خدامين على العدد فيها 6600 درهم. الناس اللي كتسول على 128، 89 5800 درهم، خضراء 89 5800 درهم، كاينه كحلة 92 6100 درهم، 13 normal 5000 درهم. اخوان، باش نعاودوا نسطروها ونوضحوها لكم، اللي زكات عينه في شي حاجة هنا غتسكريني الموديل او ال produit اللي عجبك اخويا، دوز الواتساب ما فيها باس. خويا واش باقي عندكم هذا ال produit؟ انا جاي لي غدا، اللهم يسر. كنتي داخل كازا مرحبا بك، جي المحل نصيفطوها لك par livreur عاد خلص. برا كازا الاخوان الاجراءات راه من نهار بدا النبي فون، راه خدمتنا هي خدمتنا. دوز الواتساب، virement في ال compte، نصيفطو لخويا التليفون ديالو. ارتاحيتي OK، ما ارتاحيتيش صيفط لك اخو يقضي لك الغرض هنا وحنا نكملوا لك الاجراءات، ما عندناش اشكال. رجعوا اخويا الموضوع ديالنا. 5000 درهم 13 normal، الله يسخر المواليهم. عندنا واحد خمسة القطع هنايا. 13 Pro Max 128 جيجا جاتنا في الخضر وال gold وال graphite 7500 درهم. اللي عجباتو شي حاجة سكريني دوز الواتساب من دابا. مرحبا الاخوان، حنا كنجاوبو حتى 12 ديال الليل، ما عندناش اشكال. 7500 128 256 جيجا، الناس اللي تتسول عليها خدمنا عليها حتى هي، الاكثرية خدمنا على ال bleu sierra. عندنا قطعه هنا 512، الفرق ديال 200 درهم درت لك اخويا. 7800 256 512، 7800 512 9000 8100 نازله في story 8000 درهم اسيدي، الله يسخر المولى. 14 Pro Max، 14 Pro Max جوج القطع جاو البارح 128. الاخوان، l'affaire ديال la vidéo هي هادي، l'affaire ديال la vidéo اخويا هي هادي، ها هي اخويا محمد 128. نحيدو هاد جوج نقيبات هما الاولين. 90 14 Pro Max 90 7900 درهم، الله يسر المولى. عندنا S23 Ultra، ملاحظات خفاف، تضغيطه صغيرة هنايا ما عندهاش شي علاقه، ملاحظات خفاف. 7800 256 جيجا 8 جيجا في la RAM، الله يسر المولى. اللي غتكتب له سكرين يا خويا، réserver التليفون ديالك. 14 Pro Max عندنا جوج افيرات 512، كتسولوا على 256 خدام عليها. 14 Pro الاخوان كتسولوا عليها بزاف، غنحضرها لكم. 512. كندوي معاك على ال carte SIM 14 Pro Max violet، فيها شي 97، غتبقى الخوت ب 9400، الثمن ديال 256. وعندنا 128 جيجا فيها شي 97 على ما اظن. هذه بغيتي 90، بغيتي 88، راه عندي 97، ها هي 9000، 8900 درهم اسيدي، الله يسر منها. 15 Pro Max، جوج القطع عندنا هنايا، 256، 512، 100%، 11 و200، 512، 100%. Circle Times شي 40 مرة على ما اظن، يعني تليفون راه شبه جديد، كابل ديالها original جات معاه، ها هي ناقص 200 درهم. كنا lancيناها ب 12، 12 200، 11 800، الله يسخر مولاها. عندنا سيدي 12 Pro Max، الناس اللي كتسول على 12 Pro Max، جوج affaire ات هنايا، 88، 5800، 100% original ديالها، ما فيهاش الغلط، كاين وقيله راه باقا في ال garantie ديالها، 6000 درهم، 5888. وعندي وحده هنا 86، 5600 درهم، ثلاثة القطع في 128، خدامين الاخوان على العدد. وللتوضيح الاخوان، الموديل اللي شفتوه قليل، عرفونا الاخوان راه حابسين فيه. ال série ال 11 تقريبا راه قول عليه نودعو 10، 11 normal، حيت ما بقاش الصلاح الاخوان، حابسين في ال Apple. اول حاجة السلعة قليله الاخوان، المعقول قليل، 10 على 10 قليله، وحتى الثمن باش تقلب عليه معقول وثمن مناسب للزبناء حتى هو راه قليل، ما كاينش الاخوان. يعني هادشي اللي كتشوفوا فيه راه النص ديالو غير ديال les clients ديالنا، اغلبيتهم جاو داروا معنا reprise ات، اغلبيتهم خدموا حتى وجاو باعوا، يعني التليفونات ولاد المحل. والنص ما تبقى الاخوان راه شارينو عند الناس الثقه، الحمد لله، اللي عارفينهم انهم ما غيحشموناش مع الزبناء ديالنا. 16 Pro عندنا جوج القطع مchargين جوج المرات، ثلاثة المرات، 11400 درهم. كندوي معاك على ال Desire Titanium، ها هما جوج affaire ات، كرتونات ديالهم، كابليات ديالهم، جوج تنقيبات مchargين جوج المرات، ثلاثة المرات. 15 Pro، الناس اللي تتسولنا عليها، عندنا على ما اظن وقيله شي ثلاثة القطع اخويا محمد، ثلاثة القطع عندنا هنا. كاينه وحده naturelle 128، 9000، 9300 درهم، 256، 99، 9600 درهم. eSIM، الناس اللي كتسول على ال eSIM، عندنا 256 جيجا 100% في ال batterie، 8400 درهم، 256 جيجا eSIM 15 Pro naturel titanium 8000. ال 22 Plus، ال budget ديال 4000، احسن ما غنصحك به هو هذا الموديل اخويا ولا اختي، حقيقي مليار في المية، 4200 درهم. تندوي معاك على ال Snapdragon، كندوي معاك على 256 8، فيها واحد ستة القطع Ultra، بادينا الاخوان من 7400 درهم، كندوي معاك على 10 على 10. 512، باقيين شي ثلاثة القطع هنا، هادي وال bleu وال pink، 7900 درهم. من 3000 درهم، 64 حتى 3400 درهم. S 21 متوفرة الاخوان، ثلاثة اللوينات، 2700 درهم. والخير الخوت راه طيلة ايام الاسبوع الحمد لله ما كنبخلوش عليكم كل ما هو جديد، petite reels، petite vidéo، petite story. و les stories الاخوان راه هي الفيترينا ديال عنابي فون، راه هي الجديد ديال عنابي فون. les stories الاخوان، les stories سوا في الانستغرام سوا في الفيسبوك راه هي الفيترينا ديالكم الخوت، اللي تتجي جديدة تتصور. بعد مرات كتجي pièce جوج، ما يمكنش غنديروا عليها ضجه وفتنة ونخلقوا عليها الروينه، كنكتفيو اننا نصوروها في story وكينقبوها مواليها، الله ييسر لهم. هذا ما كان الخوت، نتمنوا الله نكون ما طولناش عليكم، كيف ما العادة راه ما كاينش الغلط. اللهم.